هادي pamplemousse مسكين كنعرفوه من شحال هادي، ولكن ما عمرنا دوينا عليه، ما كناكلوش بزاف. متفق معايا؟ ال pamplemousse الا قلت لك هاد الحقائق الغذائية عليه غتولي كتدخلو في الطابله ديالك بطريقة ملعوبه. ال couleur ليموني، ال vitamine C، la vitamine C اللي هي مزيانه، مضاد اكسده، كيعطيك ال recovery ولا كتسترجع القوة ديالك الا ضربك البرد، وكيقوي المناعة ديالك. اللون الليموني، ال bêta-carotène، bêta-carotène provitamine A. vitamine A شنو كنديرو؟ كتولي كتشوف مزيان، ماشي كتشوف بزاف، كاين فرق. النقطة الثالثة lycopène. ملي كنهضروا على lycopène، مضاد سرطانات، من بينهم سرطان البروستات. عمي نضرب لك lycopène راه مزيان. les flavanols، les flavanols مضادات اكسده مهمة بالنسبة للكوليسترول الخايب، صحة القلب، الضغط الدموي. هذا تاكلو ودخلوه بزاف ديال الحوايج. الناس اللي باغيين يطيحوا البوا، واحد ال régime alimentaire اللي ياكلوا فيه مزيان ويشبعوا فيه مزيان ولكن ما يغلاضوش، هذا تيتسمى nutrient dense. غنعطيك مواد مغذيه وما نعطيكش سعرات حرارية بزاف. فيه حمض السيتريك، حمض ال tartarique، وفيه الحمض الماليك، اضافه على واحد المركبات تيتسموا AHA، alpha hydroxy acids، اللي هما واحد المركبات تيتزادوا بزاف، مركبات ديال مواد التجميل، مزيان للصحة الجلديه. ملي غتاخذ ال pamplemousse غتنتج انتاج جيد ديال الكولاجين، وكنعرفوا الدور ديال الكولاجين في الجسم ديالنا. partager لي هاد المعلومة مع صحابك واكي عاون ربي. يلا صافي حيد.